السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن حال. غبرت عليكم ولكن جيت باش نوريكم واحد la commande درتها، كنت درتها في العيد وصورتها الصراحه، ولكن كنت عكازت باش ندير مونتاج باش نوريها لكم، ولكن الصراحة غزاله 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 من SHEIN، وبغيت نشاركها معكم باش تاخذوا الافاده. اللي بغى يكوموندي من SHEIN عارف الحاجة اللي زوينه، اللي ماشي زوينه، مثلا اللي صغيره، اللي كبيره. انا كما كتشوفوا انا حليت معكم هنايا la commande ديالي، وهاد المرة كنت satisfaite بزاف من la commande، وكاع اخر الاشياء اللي وليت كناخذها كلها من SHEIN كلها غزاله. qualité عندهم ولات غزاله top صراحه، زوينة زوينة بزاف. انا غادي نبداو اول حاجة غادي تشوفوها، نبداو على بركة الله. اول حاجة بهذا السروال هذا، وفي الاخر غادي نوريكم الشكل ديالو كيفاش كيجي. هذا السروال هذا صراحة زوين، غير انا لقيت فيه مشكل اللي كان عندي هو خديت la taille صغر من la taille ديالي بحكم ما نقصت شويه، وقلت صافي راه غادي تجيني. المهم عاود رجعته لانه جاني شوية صغير من السمطه وبدلته. اللون ديالو، ال qualité ديالو زوينه، غتشوفوه من بعد. في الاخير حطيت لكم بعض الصور كيفاش الشكل ديالهم. وهذه كنت خديتها لبنتي، هاد survêt زوينه، ماشي سخونة بزاف ولكن هي دافيه، يعني مثلا الفصل ديال الربيع، الخريف زوينه. la couleur ديالها زويون، عجبني في اللون ديالها هذاك orange مغلوق. كما كتشوفوا معايا هنايا كاينه la taille ديال 4 سنين اللي خديت لها وجاتها هي هذيك، يعني كيبان لكم هذاك الفوق تيجي هكا شوية قصير لانه السروال تيجي شوية طالع. هذا style الاخر اللي خرجوا ولا في الكبار ولا في الصغار، والسروال ما كانش كيبان تما مزيان. ها دابا بغيت نوري لكم كيفاش الشكل ديالو مزيان من هنا، كيجي عريض، كيجي شوية مزير من الفوق وكيبقى نازل هكا حتى كيعرض، بحال هذوك السراول اللي كانوا شحال هادي pattes d'éléphant، غير هو ماشي كاع مزير من الفوق، لا مرخي شوية. وهاد الصبيبيط شحال غزال فنيون، خديته لبنتي، كنت خديته من العيد يلا بدات كتمشى وخديته ليها. الوليدات اللي عندهم مثلا اللي عندها شي بنيته عندها عام تاخذ ليها 20، لانه شوية 19 كتكون صغيرة. انا خديت 19 وجاوها شوية مزيرين. يلا من بعد هذا رجعته، كنت قيستهم لقيتهم شوية صغارين على ورجعتهم. ترجع اول مرة الا بغيتو ترجعوا كترجعوا بالمجان، ما كتدفعوا حتى حاجة. تنهضر على الناس اللي كاينين في اوروبا. كما كتشوفوا الداخل ديالو زويون، التشكيل ديالو زوين، صراحة رطيطه البنيتات ولا الوليدات يلا كيوليو كيتمشاو، هاد الصبيبطات كيديروهم ليهم رطيطبين غزيولين. هاد الصباط هذا حمقني غزيول، خديته انا نمره كبيرة شوية على بنتي، بنتي الكبيرة اللي كبر من هاد الصغيرة، خديته ليها، كانت النمرة ديالو 26، جا شوية كبير ولكن لبساتو زدت لها غير تقاشر اخرين ولبساتو وخليته ليها. كيحمق غزال الشكل ديالو في الحقيقة، احسن من الصور وحسن من حتى الفيديو احسن منه. وجلد وزويون ورطيطب. اول مرة كنجرب الاحذية الوليدات الصغار من SHEIN، غزالين غزالين صراحة زويون، عجبني. هذا شنو هذا؟ هذا داك اللي كتركبوه مثلا كديروا كتعلقوا فيه الفرشات كما كتشوفوا في الصورة، نتوما غتشوفوه معايا. انا قلبه لكم هنايا كديروا dentifrice وهنايا شيته ديال السنان، صراحة زويون. درتو في la salle de bain جاني زوين، عجبني. هاد اللصاقه واخا ما كتلصقش مزيان، يعني خاصكم تزيدوا اللصاقه من الفوق لانه كتبقى طيح. هادي الا لصقتو غير هادي بوحدها. مع ال dentifrice ملي كتعلقوه مرة مرة كطيح. انا زدت ليها لصاقه اخرى وحطيتها باش ما تبقاش تطيح، ولكن الشكل ديالو زويون والثمن ديالو مناسب بزاف. وقيلا خديتو هادو تقريبا 2 الاورو، يمكن بجوج 2 الاورو. هذه واحد الفيطه خديتها لبنتي صغيرة، زويونه رطيطبه صراحة، غزيوله رطبه. ال qualité ولات عند SHEIN غزاله، ها مكتوب فيها love، زوينة ورطيطبه كما كنوريكم، راه رطيطبه بزاف. خليتها لبنتي صغيرة باش نبقى نمسح لها وجهها في الصباح. كنبغي كل وحده ندير لها الفيطه ديالها هكا، كل واحد كيكون، راكم كتعرفوا البكتيريا ما نقولهاش من واحد لواحد، كل واحد الفيطه ديالو. وهذا bonnet ديال بنتي، بنتي عندها 3 سنين، يلا جاها هو هذاك، زويون الشكل ديالو زويون، عجبني زوين ورطيطب وعملي صراحة. غناخد عاوتاني واحد اخر باش نبقى نبدل بيهم. وهادو جربتهم غزيولين، هادو باش ديروا الوليدات هادوك les donuts، ولكن بلا ما تقليوهم في الزيت كتخشيوهم في الفران كيجيو غزالين. جربتهم زويون، وغادي ناخذ مرة اخرى عاوتاني، حيت خديت غير واحد باش نجربو، غناخذ واحد اخر باش يجوني هكا 12، حيت كل واحد فيه 6، نزيد واحد اخر باش يجيو 12، يجيو زويونين. جربتهم فيه الصراحة غزيون، احسن ما نقليوه في الزيت. والوليدات راكم عارفين كيشوفوا شي حاجة على برا كيتشهاوها، يعني ما يمكنش كل مرة تقولوا لهم لا. كنحاولوا نديروا ما امكن مثلا حويجات صحيين ونفرحوا وليداتنا. هذه زويونه، الثوب ديالها ماشي قطن، الثوب ديالها شوية مثلا واقف، ولكن في اللبسه كتجي غزيوله زويونه زويونه في اللبسه. لبستها لبنتي صراحة عجبتني. الحويجات كاملين اللي جبت من غير هذوك السروال وهذوك جوج الصبيبطات هما اللي حسيت بهم، هما اللي رجعتهم، وماشي رجعتهم لانه ماشي مزيانين، رجعتهم غير لانهم جاو صغار. هذه تاهي زويونه و يعني صبن ولبس بلا ما تصلحيها، الثوب اللي ما كيتصلحش اللي كيكون زويون. هنا شنو اخر، انا كنحاول وكنكتشف معكم لانه خديت شحال من حاجة. هذا تا هو صراحة رجعته لانه كان تيبان ليا كولون، ولكن انا منين جا وصل لقيته قصير وما عجبنيش، نسيتو. بصح كيبان في الصورة، نسيت ما حطيت لكم الصورة ديالو. كيبان طويل، ولكن هو راه كيجي قصير بحال pantacourt، كيجي قصير. هداكشي علاش ضروري ردوا البال في التعليقات قبل ما ناخذوا الحاجة، نشوفوا في التعاليق الناس شنو كيقولوا على المنتوج عاد ناخذوه. هذه واحد الكسيوه اللي غزيوله، اللون ديالها ما كيبانش مزيان في الكاميرا، هي راه bleu، وال bleu ديالها زويون، وفيها des paillettes لتحت هكا نجيمات وهلال كما كتشوفوا معايا. قربت في الكاميرا، زويونين صراحة، زوينة حتى في اللبسه زوينة، وبنتي عجباتها، وفيها هكا مدوبله. والاثمنه ديالهم صراحة زويونين بالنسبة لل qualité، والاثمنه مناسبة. هذا الحزام ديالها ساتان. غادي ندوزو لحاجة اخرى عاوتاني. الفيديو شوية طويل ولكن راه بصح فيه افاده، فيه بزاف تاع الحويجات، لانه ملي كناخذو من SHEIN بعض المرات كناخذو شي حاجة اللي مثلا ما كيكون جربها شي حد، ملي كتجربيها كتحسي بها يعني كنت كنبغي بزاف ديال الفيديوهات بحال هكا وما كنتش كنلقاهم. اكثرية الحويجات ديال الوليدات كيكونوا الحوايج ديال الكبار، ديال الوليدات شوية ما كاينينش بزاف، ولكن منين جربت راسي المنتجات لقيتهم زوينين، ال qualité عندهم ولات زوينة، كما كتشوفوا هذه واحد الكسيوه اللي بالطريبيش ديالها عجبتني، فيها قليبات بال rose، حتى الشكل ديالها زويون، اللبسه جات زوينة، قيساله وجاتها زوينة اللبسه، غير هي سخونة شوية حيت داير الثوب ديالها بحال القطيفه اللي ما كتكونش غليظة رقيقه. غتشوفوا معايا من بعد غنقربها شوية حتى الكاميرا وغادي تشوفوا كنت كنحيد لها دوك ديال الخياطة باش تشوفوا القطيفه ديالها، ولكن ماشي غليظة رقيقه، يعني كتجي حتى هي في اللبسه زويونه، يعني كنصح فيها. الحاجة اللي كتكون زوينة راه كنقول زوينة. اصلا هادو انا شاريهم بفلوسي، ما كندير لهم لا اشهار لا حتى حاجة، غير كنبغي نتقاسم معكم الافادة اللي انايا مثلا فادتني ولا الحاجة اللي عجبتني انا كنبغيها نتقاسمها معكم. هنايا هادو الكولونات خديتهم صراحة زوينين، اول مرة كنجرب الكولونات، زويونين غزالين، كتشوفوهم سخانين غلاض. خديت جوج، كنت خديت جوج في الابيض وواحد في الكحل، غادي نعاود ناخذ منهم لانهم عجبوني. دائما مثلا الحاجة ما كنكونش عارفاها مزيان كنجرب منتج بواحد. اكثرية هاد الكولونات هادو كنستعملهم بزاف في البرد، حنايا هنايا في اوروبا عندنا البرد بزاف، ديما كنلبسهم تحت من السروال ولا تحت من الكولون لبنتي لانه كيكون البرد. وهذا غزال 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 غزال، هاد الكسيوه هادي فنه، هي اللي لبست لبنتي في العيد ولبستها ليها، وفين ما كنا غاديين كيبقاو يقولوا لي زويونه منين خديتيها، كنبقى نقول لهم SHEIN. كما كتشوفوا فيها les dentelles زوينة غزاله، الثوب ديالها زوين، باردة ماشي سخونة، وعجباتني. بنتي عندها عام وخديت لها هذه ديال من 9 شهور للعام، جاتها هي هذيك القد وجاتها فنه زويونه. يعني كاينين شي حاجات اللي عجبوني بزاف بحال هاد الكسيوه هادي، واحد الكسيوه في الاخر ديال بنتي الكبيرة حتى هي عجباتني، غادي نوريها لكم حتى هي زويونه عجباتني بزاف. هاد القويميجه فنيونه، هي راه كتبين شفافة شوية، ولكن في الصيف البنيتات ماشي يعني ماشي غليظة، راه كتبين كما كتشوفوا راه يديا راه كيبان، ولكن زوين الثوب ديالها وبارد في الصيف زويونه. وكما قلت لكم الاثمنه راه مناسبة، راه خليت لكم الصور مع الاثمنه، غادي تشوفوا كل حاجة والثمن ديالها، يعني اثمنه مناسبة. ما غاديش نقول لكم راني عقلت على كل حاجة والثمن ديالها، دابا غتشوفوه في الاخر ديال الفيديو. هذا كولون بحال هذاك اللي وريتكم في الاول، غير هو في كبر، يعني وحده ديال الصغيرة وحده ديال الكبيرة. وهذه واحد القميجه حتى هي غزيوله الشكل ديالها فنيون زوين صراحة، عجبني كما كتشوفوا زويونه، عندهم حويجات زويونين. هذه البساله مع سريويل مع صايه غزيوله، جات كتجي زويونه في البيسه، والثوب ديالهم زويون زوين. هذا داك الثوب اللي كيكون كيتيري واحد شوية كيجر. وهنا كما كتشوفوا les dentelles حتى هي فنيونه. غادي نعاودو نشوفو شنو هادي واحد المهم كولون تا هو في الكحل كما وريتكم. هادي واحد الكسيوه ديال وريضه ديال الصيف لبنتي الصغيرة، عجباتني زويونه، الثوب ديالها حتى هي صبن ولبس بلا ما تصلحي. دابا حيت يلاه حليتهم كيكونوا شوية مكمشين، ملي كتعلقيهم راه كيطلقوا راسهم، غزيوله زويونه، عجباتني حتى هي في الوساجات زوينة ديال الصيف، فيها الورد ديال البابونج، عجبني الشكل ديالها. وهذه صراحة coup de cœur زوينة زوينة غزيوله فنه، كتجي في اللبسه عجباتني، كتجي كتحمق في اللبسه. كسيوه. فيها من التحت حتى هي شبيكه هكا les dentelles. La veste ديالها كتجي ملي كتلبس كتجي غزاله في اللبسه، كتجي زوينة classe. تقدر تلبسيها غير هكاك في الصيف، وتقدري تزيدي عليها la veste مثلا في العشية الا كان شوية الريح شوية البرد، كتجي زوينة في اللبسه. صراحة كنصح بها غزيوله هذه، حتى هي عجبتني، حتى هي غنخليها لكم في التصويره، ما عندي ما نقول فيها. كنوريكم صبعي زعما ما عندي ما نقول فيها. وهذه حتى هي حمقاتني، غزاله غزاله، عجبتني بزاف صراحة، عجبتني بزاف. هذه هي لبستها لبنتي في العيد. ها هي la veste، والثمن ديالهم مناسب. الثمن ديالهم هادو كيكونوا غاليين. شوفوا كيفاش les détails هادوك la veste كيفاش دايرة بالخياطه ديالها، les détails ديالها، صديفات، كلشي ما كاينش ما نقول. صراحة غزاله غزاله غزاله. هكا كتبان عرفتي ملبوسه، جات كتحمق ملبوسه. وهنايا كما كتشوفوا زعما ال collier ديال العقيق، عرفتي les petits détails اللي فيها كيحمق، غزاله عجباتني. ومني لبست عليها في العيد حتى هي كذلك كلشي كيقول لي غزيوله مني خديتيها. جاتها فنه. تقدروا ملي يكون سخون الحال مثلا تحيدوا la veste وشوية، ملي يكون الريح في العشية تلبسوها عليهم. زوينين هاد الكساوي بحال هكا، كنصح بهم كيكونوا مع les vestes ديالهم، كنصح بهم لانه بعض المرات كيكون البرد شوية وكنبغيو نلبسوا لهم شي حاجة من الفوق، وماذا بينا الا كانت شي حاجة نفس اللون ونفس الشكل. انا هنايا غنخليكم مع الصور ديال كل قطعه وراه كاين الثمن ديالها تشوفوهم، ونقول لكم ان شاء الله الفيديو قادم ان شاء الله. وخليتكم في امان الله، وشكرا لكم على يعني على التعليقات، ونتمنى تحطوا لي هنايا تعليقات الحاجة اللي عجباتكم والحاجة اللي ما عجباتكمش، واي تساؤل غادي نرد عليكم ان شاء الله. خليتكم في امان الله.